السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية. اليوم جيتكم بوصفة الكسرة الرخسيس، تبعوا معايا la vidéo. نحتاج ربع كيسان سميد ونص كاس زيت والحليب و bien sûr الخميرة والملح والسكر. اول حاجة بديت حطيت الحليب تاعي يتفالي فوق النار، حطيت غير كاس ونص. في قصعة حطيت سميد وضفت له هذاك الزيت ومغرف صغيرة تاع خميرة. وبديت نبسس كما راكم تشوفوا. لهنا حطيت 3 مغارف صغار تاع سكر ومغرف صغيرة ونص تاع ملح، يعني السكر والملح حسب الرغبة. السكر هنا راح يخلي الكسرة تاعنا تجي حمراء. هنا بديت نلم بالحليب كما راكم تشوفوا، ندير الحليب تدريجيا حتى نتحصلوا على عجينة. بالنسبة لكمية الحليب تبقى على حسب السميد اذا يشرب ولا لا.